ولا عامر، بص يا اسطى، مش شفت البنت اللي ماشيه هناك ديت؟ دي اختي يا اسطى. دخت يا عم، مش ديت، انا قصدي اللي جنبها، اللي ماشيه جنبها. يا ابني دي بنت خالتي. بنت يا عم. مش ديت برضه يا عم، انا قصدي اللي لابسه لبني، اللي ماشيه جنبهم، هما الاتنين دول، انا اللي ماشيه جنبهم. دي بنت عمي دي. يا أصلاً؟ عامر ما هو أنت تجننيش في يا إيه؟ عم، يا ابني انا قصدي اللي لابسه بينك، ديت اللي ماشيه جنبهم، هما التلاته بقى. لا دي بنت خالي. يا عامر يا عامر، مش دي خالص بقى، مش دول، مش دي، مش فاهم، مش ديت، معرفش إلا افهم دول. افهم. شايف انت بقى الخمسه اللي ماشيه جنبيهم دي؟ اه شايفها اللي هي اللي لابسه موف دي؟ اه هي دي اللي انا بقول لك عليها بقى، ديت هي دي اللي جامده بقى اللي فيهم بقى. دي صاحبة خطيبتي. انت ايه يا اسطى؟ انت صاحبة خطيبتك ايه يا عم؟ انت ايه يا عم؟ هي العيله دي كلها قد ايه يا عم؟ انا زهقت. مش إلا دول؟ ايه يا عم؟ مفيش يا إلا دول في عم حياتك؟